Peace be upon you, dear professors, colleagues, friends, wherever you are. This is instructor Dr. Grammatical Ambiguity. I'll be presenting to you in this webinar a topic titled The Importance of Context in the Process of Translation. مرحبا بكم زملائي الأعزاء الأكاديميين أخوتي الأفاضل في هذا الويبينار الجديد الورشة الافتراضية التي تحمل عنوان أهمية السياق في عملية الترجمة. Before digging in depth, we have to know the definition of translation. قبيل الشروع بشرح العنوان وأهمية العنوان علينا أن نقدم تعريف موجز عن الترجمة. The main definitions of the term translation is defined as a process of rendering or transferring the written text or speech from one language, source language, into another language, target language. هي عملية نقل أو تحويل النص المكتوب أو الخطاب المسموع من لغة إلى لغة أخرى. نفترض إذا كان النص أمامك نص عربي مطلوب ترجمته إلى اللغة الإنجليزية، فالنص العربي يسمى نص المصدر، والنص اللي ترجمه إن شاء الله أنت إلى اللغة الإنجليزية يسمى نص الهدف، والعكس صحيح. النقطة الثانية يجب أن نركز عليها اليوم types of translation. How many types of translation do we have? There are two main types of translation. طبعا يوجد نوعين رئيسيين من الترجمة written and oral، ترجمة تحريرية وشفوية. written translation translating the source text into a target one، ترجمة النص المصدري إلى نص الهدف. It's further divided into many subcategories وتقسم إلى طبعا أقسام ثانوية أخرى. journalistic translation، الترجمة الصحفية، يتعلق بالنص السياسي والنص العلمي والنص الاقتصادي وما شابه ذلك. حتى النص الطبي قد يكون نص صحفي مثل فيروس كورونا COVID-19. It might be a journalistic text، تقرير صحفي. إذا النص الصحفي هو الشامل الأول لكل هذه النصوص. النص الصحفي قد يكون نص سياسي، نص علمي، نص اقتصادي وإلى آخره. legal translation، النص والترجمة القانونية قد يتضمن ترجمة عقد الزواج، عقد طلاق احتمال، promissory note، كاتب العدل، عقد الإيجار، lease contract، power of attorney text، وحتى نصوص الوكالة العامة والوكالة الخاصة. literary translation، الترجمة الأدبية، تتضمن short story، poetry، novel، plays، قصة قصيرة، القصيدة، الشعر، الرواية، المسرحية. scientific translation، الترجمة العلمية، تتضمن أيضا medical، space، technology text، نصوص الطبية والفضائية والتكنولوجيا وإلى آخره. sport translation، الترجمة الرياضية، تتضمن أيضا ترجمة football، basketball، volleyball، baseball text. طبعا نصوص تتعلق بالكرة القدم، كرة السلة، كرة الطائرة، كرة القاعدة إن صح التعبير وإلى آخره. touristic translation، الترجمة الصحفية، مكونة أيضا من نصوص مختلفة عن الوجهات السياحية، tourism destination، touristic advertisement، الإعلانات السياحية. نأتي إلى النوع الثاني من الترجمة الشفوية oral interpreting. It's of three subcategories، تقسم إلى ثلاث أقسام أخرى. outside translation، الترجمة البصرية أو المنظورة. It's the process of reading a text then interpreting it into a target language orally، هي عملية قراءة نص وبعد ذلك تترجمها ماذا؟ تترجمها شفويا. في سبيل المثال تذهب أنت مع والدك إلى السوق لتشتري مثلا منتج، مثلا دواء معين، يطلب منك والدك قراءة مكونات هذا الدواء، يخشى أن تكون هناك حساسية بينه وبين إحدى المكونات التي أسهمت في إنتاج هذا العقار الطبي، فأنت تقرأها باللغة الإنجليزية وتترجم لها باللغة العربية حتى يكون الأمر واضح. هذه تسمى الترجمة البصرية. Consecutive interpreting is described as the process of listening to a speech. After that the interpreter interprets the speech into a target language، طبعا orally. الترجمة التعاقبية أو التتبعية هي عملية إصغاء المترجم إلى خطاب المتحدث، وبعد ذلك يتوقف المتحدث ويبدأ المترجم ترجمة الخطاب الذي سمعه مع كتابة الملاحظات. طبعا simultaneous interpreting، الترجمة الفورية. It's best described as the process of receiving, analyzing and producing a speech into a target language at once. هي عملية استلام وتحليل وإنتاج خطاب باللغة الهدف في نفس الوقت. إذا أنا أستلم الكلام المسموع من لغة المصدر، من المتحدث بلغة المصدر، أستلمه عن طريق وحدات الإدخال الخاصة بالأذنين
أو أشاهده على الشاشة عن طريق وحدات الإدخال العين، وأعالج هذا الكلام في دماغي، أختار المرادف المناسب، وبعد ذلك أنتج كلام ورسالة مشابهة للكلام الذي قيل باللغة الأخرى بلغة الهدف، لكن يجب أن يحدث هذا الشيء كله في نفس الوقت. نأتي إلى context of situation. Context of situation سياق النص. Context of situation is defined as the most important component within the process of translation because it helps translators and interpreters understand the theme of the text or speech that's required to be translated into a target language successfully. Context of situation is concerned with grasping what comes before and after the word, clause, phrase, or sentence that should be translated so as to get a comprehensive theme of the whole text. سياق النص هو أهم عامل في إنجاح الترجمة التحريرية أو الشفوية. بالتعاقبية طبعا والمنظورة تنجح بنسبة 100%، لكن الفورية آنية قد لا نستفاد منها. لكن سياق النص يلعب دور رئيسي في الترجمة التحريرية والشفوية على حد سواء باستثناء الفورية، لأن سياق النص يساعد المترجم على فهم فكرة النص أو فكرة الخطاب، ويساعد أيضا على فهم ما يأتي قبل وبعد. إذا context of situation سياق النص يهدف إلى فهم ما يأتي قبل وبعد الكلمة المطلوب ترجمتها، العبارة المطلوب ترجمتها، الجملة المطلوب ترجمتها من لغة إلى لغة أخرى حتى تكون الترجمة ناجحة. وهذا يعني ماذا؟ الكلمة المطلوب ترجمتها هنا غامضة غير مفهومة، فيجب أن نكون واضحين هنا. Decoding ambiguous expressions in translation. كيف نستطيع أن نفك شفرة الغموض في الترجمة؟ If the translator in question faces ambiguity in the process of translation, he has to decode the ambiguity by getting a clue about the theme of the text and be identifying the type of ambiguity that he has in the text. طبعا إذا واجه المترجم غموض، ماذا يعني الغموض؟ الغموض يعني تحتمل الكلمة أو الجملة أكثر من معنى. إذا احتملت الكلمة أو الجملة أكثر من معنى فهذه غامضة. كيف أستطيع أن أفك شفرة الغموض هنا؟ أستطيع فك شفرة الغموض من خلال ماذا؟ من خلال قراءة ما يأتي قبل وبعد هذه الكلمة أو الجملة المراد ترجمتها من لغة إلى لغة أخرى، ومعرفة نوع الغموض. إذن علي أن أعرف نوع الغموض وأعرف ما يأتي قبل وبعد تلك الكلمة أو الجملة حتى تكون الترجمة واضحة وجيدة في لغة الهدف. Types of ambiguity. أنواع الغموض. There are two main types of ambiguity. They are as follows. طبعا يوجد نوعان رئيسيان من الغموض. النوع الأول Lexical Ambiguity والنوع الثاني Grammatical Ambiguity. Lexical Ambiguity معناه الغموض على المستوى المعجمي على مستوى الكلمة، و Grammatical Ambiguity الغموض على المستوى النحوي على مستوى الجملة أو المستوى التركيبة اللغوية الخاصة بالجملة. Lexical Ambiguity means the vagueness of meaning on the level of lexemes. In other words, it means that there are certain words having more than one single interpretation. طبعا تعني غموض المعنوي على مستوى الكلمة، وهذا يعني توجد كلمات لها أكثر من تفسير، فهذا يسمى غموض على مستوى اللفظي أو المعجمي أو على مستوى الكلمة. مثال على ذلك: Ali went to the bank yesterday. هذا إذا أعطي للطالب بدون سياق أو أي شخص بدون سياق قد لا يفهم هذه الكلمة، لأن كلمة بانك تعني مصرف أو تعني ضفة نهر. لكن عندما نكمل الجملة أو النص، العبارة القصيرة هاي نكملها مع ما يأتي بعده: He wanted to deposit $500 to his deposit account. إذن أصبح الأمر واضح جدا، فاستبعدنا فكرة ضفة النهر من ترجمة كلمة بانك هنا. لماذا؟ كلمة بانك هنا تعني مصرف أو مؤسسة مالية. إذن شرح هذه الجملة: The meaning of the word bank without context is as follows. معنى كلمة بانك بدون سياق تعني أما ضفة نهر أو مؤسسة مالية، لكن عندما فهمنا السياق وقرأنا ما يأتي بعد الكلمة وما أتت بعدها وقبلها فهمنا بأنها تعني مصرف. ذهب علي إلى المصرف البارحة ليودع مبلغ $500 أمريكي في حساب الإيداع. إذن أصبح الأمر واضحا. إذن إحنا فهمنا كلمة بانك لأن قرأنا ما يأتي قبل وبعد هذه الكلمة. نقطة ثانية: كشفنا بأنه هذا غموض على المستوى المعجمي لأن هذه كلمة واحدة تحتمل أكثر من معنى. إذن كشفنا نوع الغموض وعرفنا شلون نترجم من خلال قراءة السياق ما يأتي قبل وبعد هذه الكلمة.
فنجحت الترجمة والحمد لله. Grammatical ambiguity الغموض على المستوى النحوي أو تركيب الجملة. In English grammar, syntactic ambiguity is the presence of two or more possible meanings within a single sentence or sequence of words. Also called structural ambiguity or grammatical ambiguity. Compare with lexical ambiguity, the presence of two or more than possible meanings within a single word. إذن اختلافية الغموض على مستوى تركيبة الجملة عن مستوى اللفظي، إن المستوى اللفظي إن الكلمة تحتمل أكثر من معنى، لكن الغموض على مستوى تركيبة الجملة بكاملها قد تحتمل أكثر من معنى. فلذلك علينا أن نقرأ ما تأتي قبل وبعد هذه الجملة حتى نكون قادرين على فهم هذه الجملة بالشكل الصحيح. مثال على ذلك: The old man greeted the lady with a black hat. It's worth mentioning that the brand of lady's black hat is Gucci. إذن حيا الرجل العجوز السيدة بقبعة سوداء. هذا إذا إحنا ما عندنا أي سياق وإذا قطعت الجملة إلى هذه النقطة، لكن إذا أكملنا قراءة النص It's worth mentioning that the brand of the lady's black hat is Gucci. ومن الجدير بالذكر أن هذه النوعية قبعة السيدة السوداء هي من ماركة جوتشي. تصبح الأمر واضح بأن السيدة هي ترتدي قبعة سوداء. ملاحظة: The first sentence is vague without the context. إذن الجملة الأولى غامضة جدا بدون سياق، بدون قراءة أو إكمال النص. Because the intended readers don't know whether the old man wear a black hat or a lady. لأن قراء لغة الهدف لا يعرفون بالضبط إن كانت السيدة ترتدي قبعة سوداء أو الرجل العجوز يرتدي قبعة سوداء، لكن من خلال قراءة النص وكشف على نوعية الغموض، إذا نحن كشفنا هنا عن نوعية الغموض. نوعية الغموض هنا ماذا؟ نوعية الغموض على مستوى التركيب الجملة. ليش؟ لأنه أكثر من كلمة. The old man greeted the lady with a black hat. جملة كاملة غامضة، هاي يسمى structural ambiguity، الغموض على مستوى تركيبة الجملة. إذا كيف نستطيع أن نعالجه؟ كشفنا نوعيته بأنه هو structural ambiguity. النقطة الثانية قراءة النص بالكامل، فكشفنا بأنه الترجمة تكون كما يأتي: حيا الرجل العجوز السيدة صاحبة القبعة السوداء. ومن الجدير بالذكر أن القبعة السوداء التي تحتمرها السيدة من ماركة جوتشي. إذا هذه ماركة نسائية والسيدة هي تم توضيح الأمر للقراء لأن السيدة هي ترتدي القبعة السوداء وهي ماركة جوتشي. Conclusion: It's understood that the context of situation could help translators decode all types of vague expressions of the source text to be clear in the target text. In other words, all translators must render the ambiguous words and expression into clear ones. أصبح مفهوم الآن أن السياق النصي يلعب دور ريادي في فك شفرة جميع الكلمات والعبارات الغامضة في النص المصدر، ويساعد أيضا على توضيح الأمر في لغة الهدف. بمعنى آخر، على جميع المترجمين بدون استثناء أن يترجموا ويحولوا العبارات الغامضة الموجودة في النص المصدري إلى عبارات واضحة في لغة الهدف. يعني مو هي غامضة بقيها غامضة، لا، أنت مكلف بالترجمة وتوضيح الغموض، رفع ستارة الغموض عن تلك الكلمات والجمل والعبارات حتى تكون واضحة لقارئ لغة الهدف. وبهذا وإياكم قد وصلنا إلى نهاية الورشة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.